كلشي خليو دموعي هاك تكون في قبري وعلى خدي تهبط بارنا القلب قصاح وكبدا جرح انتوم سبابي ايدي وليت هاكدا كلشي خليو دموعي هاك تكون في قبري وعلى خدي تهبط بارنا القلب قصاح وكبدا جرح انتوم سبابي ايدي وليت هاكدا خليو دموعي هاك تكون في قبري وعلى خدي تهبط بارنا القلب قصاح وكبدا جرح انتوم سبابي ايدي وليت هاكدا يقولوا فشكر ما نرضى بالظلمة مني كوبيا موسواس من الثقة عندي فوبيا عندي كارت فايفون جوش فلوكيا عري ديال صحاب المصارف مورا العام الوليد راضي وخوانك سنه وانت يحتر وقاضي ما نسينا ماضي ولا ضربي ماضي قلبي بحكي هيج وعقلي وديالي وهادي يا ما كانوا كيشوفوني بشوفة ناقصة واللي بغيتها ما كانت شي بيا حاسة كانت كتسنى حديد وطول وانا كنسنى تسوم وبقهر اللي حابسة مغري ماشي في حال كلش وبزاف فيهم كان باقي ما فهمش اللي راه عليه حال ما صبروش الحمد لله الحفل كان بواحد صورة بواحد تخيل اللي ما كنتش كنتوقعه اصلا ومهم فصل المدينة ديالي وبين الحباب ديالي كنبغي نشكر الحاضرين اللي كانوا كنبغي نشكر اي واحد عنده الحور في الدم كنبغي نوجه تحية كبيرة لرجال الامن السلطات المحلية لادارة المهرجان اللي كتمنحني فرصة في كل عام وحتى وليت انني ابن المهرجان وهذا الشيء هذا كيزيدني فخر وكيف ما كنقول دائما فانا ابن اي دار في مدينة الفنيدق وكيشرفني انني نكون فنان نابع من هذه المدينة هذه وكنوجه تحية للجمهور ديالي كامل سواء في أرض الوطن أو خارجه ورانتم ما كنتوا حاضرين كل شيء تغنى بالغريب كل شيء بخليوني بانتحار بدياسك اللي وخاق دام وجدادين كاملين دريك تغني وكتنشط وتحية تحية كبيرة ليلو الأمسية دازت في جو ممتع حتى كتسمى الحوت لقاوي مع ولاد بلاد ديالو اللي ديما الحمد لله كيلقى واحد نجاح كبير والحوت ان شاء الله ماشي في واحد المرحلة التصاعدية ونتمنى له الخير حيت هو ولد الناس وكنتمنى له المزيد من التألق واش كتسمع الخوار كنسمع الحار اش نقول لك كيغني مزيان غادي مازال له ها الحرف الدم الغاوه ديالي بالدم جاب هذا لك حافز صدق عليك كنشكر مراد الحر على هذا الثراء الفني الرائع اللي قدم مدينه فنيدق وكنتمنى المسؤولين ديال البلاد تكون عندهم الغيره كما كيغير عليها هذا الولد هذا واللي علاها في السماء علوا هذه المدينه شويه ارتقوا بها شويه شوفوا من حاله شويه راه كتموت والله العظيم الا كتموت السلام عليكم كنتمنوا لكم كنتمنوا له التوفيق وكنتمنوا ديما ديما يجي كل عام ينزلوا لنا الحور لانه هو احسن ربو في العالم بالنسبه لي احسن ربو في العالم وليداتي كيحمقوا عليه هذا بابا معاه احسن ربو في العالم هو الحر احسن ربو في العالم